السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وفي صحه جيده وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادا نشارك معكم بطاطا معمره في الفران، بطاطا تركيه على الطريقه ديالتي. نتمنى تجربوها وتعجبكم، وما تنسونيش من لي لايك، واللي مازال ما اشترك في القناه يشترك، فمرحبا والف مرحبا، ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي ان شاء الله فضلا وليس امرا. وإلا كان لا فيديو ديالي تيستحق بارطاجيوه مع العائله والاصدقاء والاحباب ديالكم طبعا فضلا وليس امرا. وندوز للطريقه والمكونات على بركه الله. بسم الله. عندي واحد 4 الحبات ديال البطاطا يكونوا شويه كبارات. مهم والكميه راه كتبقى على حسب عدد افراد الاسره. كنغسلهم مزيان من هذاك التراب اللي تيكون فيهم، ضروري تنغسلوهم مزيان. كناخذ هاد الورق ديال الطبخ كنقطعو، وكل وحده كندير لها طريف. كندير عليها شويه ديال الزيت، شويه ديال الملحه، مهم وكنجمع مزيان في هذاك الورق. ضروري كنديروا الورق ديال الطبخ هو الاول، عاده كنديروا البابي الومنيوم. وكنديرهم في البابي الومنيوم وكندخلهم للفران. كنخليهم حتى كيطيبوا واحد الساعه الا ربع بحال هكاكي راه تيطيبوا. مهم كل وحده على حسب الفران ديالها. هنايا انا درتهم على 200 درجه وخليتهم واحد الساعه الا ربع عاد طابوا ليا. كندخلهم للفران وكنخليهم حتى كيطيبوا. وفي هاد الاثناء بعد ما دازت ديك الساعه الا ربع كنخرجهم وكنجربهم بحال هكا بالموس. كندخل فيهم الموس كيدخل بسهوله، صافي راه طابوا. كنفتحها على هاد الشكل بحال هكا. هنايا راه مازال سخان. كنحل البطاطا على هاد الشكل بحال هكا. وكنمعكل هذيك البابه ديالتها اللي لداخل. هنايا راه مازال سخونه. كندير معاه واحد شويه ديال الزبده وشويه ديال الجبن وتنمعكها مزيان. ضروري ما تنمعكوا بطاطا مزيان هذاك البابه ديالتها. كنزيد عليها حتى شويه ديال الفرماج باش حتى تجينا معلكه من الداخل، وشويه ديال الابزار وشويه ديال الملحه باش كتجينا بنينه بطاطا من الداخل. ضروري ما كنزيدو فيها شويه الابزار وشويه ديال الملحه. بعد ما معكتها مزيان دابا كنعمرها بطريفات تاع الزيتون، شويه ديال الطون، هنايا اللي بغات دير الطون بمطيشه ديرو، اللي بغاتو ديرو غير بالزيت يمكن ليها. اولا المهم كل وحده دير داكشي اللي كتفضل واللي تعجب وليداتها. شويه ديال المايس وشويه ديال الكاشير. وكندير عليها الفرماج. وبهذه الطريقه نكمل البطاطات اللي باقي ليا كاملين حتى هما نكملهم بهذه الطريقه. بعد ما كملتهم كندخلهم للفران مازال سخون حتى كيذوب ليا داك الفرماج وتنخرجهم. الفران مازال سخون كندخلهم غير يذوب الفرماج وتنخرجهم.
هنايا بعد ما دخلتهم وداب داك الفرماج وخرجتهم غنديرهم في طبق التقديم وكنزينهم بشويه ديال المعدنوس من الفوق. الصراحه راه جاو غزال غزال بزاف وجاو لذاذين. كنزينهم بشويه ديال الكيتشوب شويه ديال المايونيز كندير عليهم شويه ديال المعدنوس كندير عليهم شويه ديال المعدنوس من الفوق ودابا نديرهم في طبق التقديم. الصراحه راه كتجي غزاله وكتجي معلكه من الداخل وكتجي لذيذه. نتمنى تجربوها وتعجبكم. وهادو هما البطاطا اللي وجدت معاكم. الصراحه راه جات غزاله غزاله بزاف وجات معلكه من الداخل وجات لذيذه. حماقوا عليها وليداتي. نتمنى تجربوها وتعجبكم وما تنسونيش من لي لايك واللي مازال ما اشترك في القناه يشترك فيها مرحبا والف مرحبا ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي ان شاء الله فضلا وليس امرا. الا كان لا فيديو ديالي تيستحق بارطاجيو مع العائله والاصدقاء والاحباب ديالكم طبعا فضلا وليس امرا. وكنبغي نشكر الناس اللي تزادوا عندي في القناه مرحبا والف مرحبا والناس القدام راه الدار داركم مرحبا والف مرحبا. واللي مازال مشترك نتمنى منه يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي ان شاء الله فضلا وليس امرا. ونخليكم مع لا فيديو ومع السلامه الى فيديو جديد ان شاء الله.